مساء الخير عليكم خياتي في الله. هذا اخر يوم لوليد خالته معنا. كما تشوفوا خياتي دخلت الحوايج كما بديت طويتهم من جهة واحدة اخرى. رحت للقرنون هذاك اللي بعثته لي جارتي ذاك النهار، ايوه ها هو راهو قشرته كما راكم تشوفوا فيه. الزوج كان شرى لي شوية جلبانه وشرى لي كويس، قال لي نديروا العشاء. ايوه ها يا خياتي راني نوري للبنات اللي راهم كما يقول لك. اول حاجة نرحب بالمشتركين جدد، المشتركين القدام نقول لهم يعطيكم الصحة على الاشتراك وتفعيل الجرس. راني نوري القرنون كيفاه نقشروه. بالنسبة للبنات الجدد هذو اللي راهم كما يقول لك راهم يتعلموا طياب، هايا شوفي هذوك اللي يحبوها يكون الحبة محفورة من الداخل. ها شوفي بعد ما تقشري شوفي حكمي الموس لازم يكون عندك يخدم مليح، ما يكذبش عليك حتى حاجة باش تقدري تقشريه مليح. الموس صدقيني غير الموس. هاي اختي كما كي تشوفي فيا راني هنا راني كاع درت عليه، ومن بعد من برا ثاني كنت دايرة في ذاك الماء القارص والماء. هيا من جهة واحدة اخرى حكمت كما راكم تشوفوا الكوكوطه، درت فيها كويس تاع الدجاج، درت فيه عصره تاع خل، البصل والثوم haché، نص حبه طوماطيش، جومبو، فلفل كحل، قزبر، كمون وراس الحانوت، وقلي على نار قليله مع الزيت. هايا ما ديريش الملح كي ديري جومبو خاطر حتكون كارثة ثم. راكم تشوفوا ذاك الكاس اللي قعد لي من الزبيب، راني مرة على مرة نرمي حبه في فمي تاع طعام. هايا درت زعفران. هايا خياتي هنا راهي ستة غير ربع كيما راني نوري لكم. قطعت حبه ومن بعد كيما مور ما قليت مرقتها، مرقي اختي وخليها، وذاك القرنون والجلبانه خليتهم فارون، بعد رميتهم في ذيك المرقه وخليها تخثر وطفي عليها. وقدرت حبه بطاطا حتى دخلها ليا وليد خالته بهذا بلي زابا، قال لي يا ودي انا قلت ديروها للعشاء، قال لي قلت بالك ما كان والو، قلت ودي كيفاه كاين الخير الحمد لله. هايا قليت البطاطا ودوك les abats قطعتهم راكم تشوفوا فيها. هذا العنب تاع ديك جارتي، هايا هاكم تشوفوا في المرقه. والحمد لله على النعمة، ربي يحفظ هذه النعمة ويحفظها من الزوال.